ازيكم يا بص، انا كنت عارف 3 ايمانات طلاق بالثلاثه، ما انا قعدت راجع لاشكالكم الجزر ده التاني. اقسم بالله والله العظيم، اقسم بالله انا عيان والله العظيم. الدكتور بيقول لي عندي هلاوس وضلالات، بيجي لي المشير طنطاوي بيطلع لي بالليل في الطرقه بيقول لي حاجات. جبتوا لي المرض الله يخرب بيكم، بقيت بهلوس وماشي بعلاج بسببكم الله يخرب بيكم. ولكن اضطريت طبعا زي اي مدمن غارق في علاقه ابيوسف سيلف ديستراكتيف ان انا ارجع لكم تاني. علاقه قذره مبتذله قائمه على الحب والعنف والايذاء المتبادل، الطرقعه المتبادله. استغفر الله العظيم. رجعت عشان اشوف الهباب اللي بتهببوه على الانترنت والسوشيال ميديا والخرا اللي مش راضيين تخلصوا من ابوها ديت. بعد ما صوتي اتنبح بقالي 60 سنه عمال بقى استسلمك بينما اعلمك، وفي الاخر رايحين تعملوا لي هاشتاجات وتتضامنوا وتدافعوا وحقوق المراه والتحرش وما تتحرشش. ايه يا حبيبي التوهوه، احنا هنتهبل تاني ولا ايه؟ هي الحاله جت؟ فاكر نفسك في ايسلندا يا حبيبي التوهيه تروح تعمل لي هاشتاج تضامن فتفك بقى الاسر وتحرر المساجين؟ هاشتاج يا شويه السبته. يلا ماما يلا ماما يلا ماما قصاد اختك، يلا كده يلا حطموا النظام البطريركي والنظام الذكوري بالهاشتاج. يلا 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 حبيبتي يلا ماما يلا. انتي كربوبه تحطمي النظام الذكوري بهاشتاجي، انتي حطمي ثوابت المجتمع وقلبي موازين القوه اللي فيه، انتي اعملي زي مايلي سايرس خشي في الحيطه بالطوبه بالحته بالحديشه. لا خلي بالك انا متابع كويس قوي الوثائقيات اللي بتتفرجوا عليها دي كلها. مين يا ولاد الصوت ده؟ في ايه يا جماعه؟ مين؟ يلا حبيبتي يلا حبيبتي اعملي لك 100 انت كمان يلا. وانت اقل من بتوع كاليفورنيا؟ اشمعنى هم يعملوا انت ما تعمليش؟ اعملي يلا. يا سلام، نعمل 100 2 ومي 3 ومي 4 ومي جانج بانج كمان. بس سموا بقى الهاشتاج بقى كده ايه اسم يعبر عن ثقافتنا. يعني مثلا بدل 100 2 نسميه مثلا ايه انا رخره، هاشتاج انا رخره. ونتشارك بقى في قصصنا بقى مع التحرش والاعتداءات والجوسد. هل سنتشارك مثلا في تجاربنا مع الظلم في اماكن العمل؟ لا. هل سنتشارك مثلا قصصنا مع التفرقه في المرتبات؟ لا. هل سنتشارك مثلا قصصنا مع الثقافه التي ربطنا بتربيه مشوهه جعلتنا نستعر من اجسادنا ولا مش عارفين نعمل فيها ايه؟ لا. هل سنتشارك مثلا في ارائنا في الخطاب الديني الذي يؤمن به اغلبيه المجتمع والذي يرانا كبهائم وناقصات عقل ودين وعملنا معامله الزباله؟ لا. احنا نتشارك في التحرش. احنا عايزين قصص تحرش. عشان التحرش فيه ايه؟ الله ينور عليك، فضايح. التحرش فيه طيب وشرير، قصه سهله كده وبسيطه نعرف كده نفهمها بسهوله وناخد ايه سايد. قصه حلوه كده بتعمل فرقعه وكله بينزل فيها بدماغه ويدلي بداله ويفسي فسياته، وفي الاخر لحد لا بيتعاقب ولا نيله، والمتحرش بيفضل يتحرش والدنيا بتفضل ماشيه زي ما هي، وتظل قيم المجتمع الراكده الراسخه مثل الشلته اللي تحت تيز الراجل اللي قاعد بيصلي على الكرسي البلاستيك في الجامع. التحرش قضيه واشكاليه اجتماعيه مثاليه. يعني ايه اشكاليه اجتماعيه مثاليه؟ لانه في المجتمعات السمراء اللي زي مجتمعنا التحرش بيكون فرصه كويسه جدا ان احنا اول ما النقاش يتفتح 6 من هنا يهجموا على 6 من هنا، و7 من هنا يشتموا في 7 من هنا، و9 من هنا يشنعوا على 9 من هنا، ودول يهزقوا في دول ودول يعملوا في دول، ولا نكسب سوى المزيد والمزيد من التحزب والتفرق والانخراط في العداوه والكراهيه والوساخه والسيكبه. ولا حد فارق معاه اصلا الولايه اللي اتقرصت دي عايزه ايه ولا هي ايه اللي يرضيها اصلا، ولا طلبت ولا ما طلبتش، ولا ايه الموضوع ولا الحكايه، ولا حد عارف اصلا هي مين. عايزين بس ايه نقلع بالكولوتات وننزل ننهق بالمشاعل حوالين الشجره في الغابه. مين تعالى بكلمي انت كلمتي انا كلمت مين؟ فين التحرش أزمة اجتماعية مثالية لأنه حلها هيكون ببساطة مؤشر لتغير حقيقي ومحوري في منطق الحياة في هذا البلد وفي أي بلد بتحصل فيه حوادث مشابهة. وهو كله بيحصل فيه حوادث مشابهة، أي حتة بيحصل فيها نفس الكلام، هو أسمر وأصفر وكله بيتحرش وكله بينط وكله بيقرص ويجري. ربما يكون يعني طبعا إيه في بلدنا مصر بما إن إحنا برضو بنحب الحاجة الحرشة فتلاقينا برضو التحرش عندنا حرش برضو يمكن شوية أكتر. يعني وقوف المجتمع والقانون والرأي العام والإعلام بجوار المرأة في موقف مثل هذا هيكون بمثابة وقوف في صف الضعيف ضد قوي، تطبيق للعداله على حساب المصلحه، تهديد للمجموعه اللي اوريدي محميه اكتر من المجموعه الاخرى. اللي هو طب انا اعمل كده ليه؟ يعني هو غباء وخلاص. انا ايه اللي يخليني اعمل كل ده؟ ايه اللي يضطرني ان انا اعمل حاجه زي كده اصلا؟ انت عندك طرف قوي في المجتمع وهو مستقر ومترستق ومظبط نفسه وكله تمام وبيفرض منطقه على الاخرين بالغباوه والغشوميه، والمجتمع اصلا متصمم على مقاسه. هو الراجل ده هو رمز المجتمع، ربنا يبارك له في شبابه وفي شعر رجله. اقلق منامه ليه انا وهعكر دمه وتسيبه الكوره من اللعب مع اصحابه في الشارع واقول له اطلع توريني هببت ايه؟ ليه يعني؟ ليه يعني؟ وليه واربك الدنيا واعمل مشاكل وقلق وبتاع ليه؟ واضطر بقى اتعامل مع رد فعل هذا الحلوف عندما يشعر بالتهديد او يشعر بالخطر. مش هو بس، هو جميع الحلاليف اصحابه اللي سيصيبهم الفزع برضه عندما يروا زميلهم الحلوف بيتحاسب على اللي هو عمله، اللي هم اكيد عملوا زيه. ليه اتسبب في كل هذه الدربكه؟ ولما اعمل كده ولنفترض انه يعني في سيناريو كرتوني من السيناريوهات الكرتونيه اللي في خيال
عيالكم اللي بتطفح علينا افكاركم المثاليه الساذجه ديت. خلينا نفترض ان احنا عملنا كده فعلا، في الديستوبيا حصلت والعالم انهار وفي راجل فعلا اتحاسب علشان تحرش بواحده ست، خلاص كده الموضوع انتهى. خلاص هناخد الراجل ده نحطه في السجن 6 شهور وانتهى الموضوع كده خلاص. تهوب لي يا ابني، ما في 90 مليون واحده هتطلع تاني يوم تقول لك انا كمان اتحرشوا بيا وانا كمان اتحرشوا بيا وانا كمان اتحرشوا بيا. انتوا برضه بغبائكم فاكرين ان احنا يعني بنعند مثلا معاكم كده ايه رخام وخلاص، هو لا مش هنعاقب الواد عشان انتوا بتباتوا متقدرين. لا حبيبي، بالعقل وبالمنطق. واقعه واحده زي دي تطبق فيها العداله هتكر وراها 60 مليون واقعه. اول ما نعرف ان في طرف ثالث في المجتمع بيحقق فعلا العدل فعلا وبيجيب اللي بيرجع للناس حقوقها، كل بقى الغرف دول هيجوا بقى ينتقموا. كل طائش في لحظه ملل في المواصلات سيدفع ثمنه مجتمع باكمله. كل طائش في لحظة ملل في المواصلات سيدفع ثمنه مجتمع بأكمله. شوية تعوض. احنا هنعمل لك هاشتاج. انتوا يا ابني ما بتتعلموش يا ابني، ما بتتعلموش، انتوا اغبياء. لا انتوا متخلفين يالا ولا في ايه يالا بالظبط؟ لسه لحد دلوقتي في بهايم متصوره ان هي تكتب حاجه على السوشيال ميديا فتتحول الى شيء على ارض الواقع. لسه في ناس متصوره ان السوشيال ميديا دي ممكن يتواجد عليها اي شيء سوى النباح والنباح والمزيد من النباح فقط، زي هذا برنامج النباح برضه اللي انت قاعد بتتفرج عليه شوف بتحبه عشان نباح. السوشيال ميديا التي تعطي القوى للجماهير، السوشيال ميديا التي تخلق التضامن، السوشيال ميديا تحمل المعلميه في الصينيه والحريه من اجل العداله والملل. بس لا مشغله الكلام ده يا حبيبي. لما تبقى عايش في مجتمع اصلا بيعرف الناس بتعرف تتكلم مع بعض اساسا، عندها قنوات اوريدي بتعبر من خلالها عن طموحاتها واحلامها، وعندها بقى السوشيال ميديا عشان تعمل بقى ايه التضامن بقى بتاع السريع والتكنولوجي والكلام الحمصي بتاعكم دوت. انما انتوا اصلا انتوا بتنهقوا يا ابني، انتوا ما بتعرفوش تتكلموا اساسا، انتوا بتنهقوا. انتوا المثقفين اللي اسمهم المثقفين بتاعكم قاعدين فاضيين يتريقوا على بعض في الكومنتات ويشتموا بعض في الايفنتات ومش عارف يعملوا ايه في الايه، مش عارفين يتفقوا على فكره توحد ربنا ولا يهببوا لهم من مصيبه. فين يا جماعه؟ حاسس الواد اللي مين تضامن ايه يا حبيبي؟ تضامن ولا عداله ايه اللي عايزين تعملوه؟ انتوا مش عارفين اصلا، انتوا عارفين ايه العداله دي اساسا؟ ايه هو العداله اساسا؟ ايه اللي عادل ده هو ايه؟ يعني ايه العدل؟ وليه هو حاجه مهمه اساسا؟ يعني ليه مهم ان المجتمع يكون فيه عدل؟ ما احنا عايشين من غيره بقالنا مليون سنه اهوت وعادي مفيش مشاكل وبنعمل كل حاجه عادي. انتوا تحمدوا ربنا ان التحرش ده اصلا لحد دلوقتي طايل الستات بس، وجاي دوركم جاي باذن الله قريب، وانتوا اصلا كده شايلين خرا التحرش ده من غير طالما الستات دي بتتجوز بيه ما بتتجوزكم. ما انتوا طالع عيمنات اللي جايبكم ليه؟ ولا عارفين تنبسطوا ولا في سرير ولا في كنبه ليه؟ واحده عايشه حياتها كلها، البني ادم تنزل الشارع ده في كلاب في الشارع، هتيجي بقى دلوقتي بقى خلاص تعمل لك بقى ساميه جمال؟ تهبل يا ابني والله العظيم. احنا بالنسبه لايكوهاتكم ديت احنا كارمينكم والله العظيم وزياده. شكرا والى اللقاء في حلقه قادمه من برنامجكم المغذي رغبه حموضه وجبته. خلي بالك انا بعمل الحلقات من ورا الدكتور، مش عايزه يعرف ان انا رجعت اعمل الحلقات تاني، وعايزكم بقى ايه تتحفونا بقى كده في الكومنتات بارائكم بقى وافكاركم حوالين ايه اللي هي القيم الجميله اللي انتوا عايزين تشوفوها في مجتمعكم الجميل، وتتناقشوا بقى كده وتتناظروا بقى وتختلفوا في الاراء وكده وبتاع، عشان ايه البالونه تصفط والفتفيست كده الحزقه اللي عندكم دي تهبط وتنزل، وترجعوا تاني كل واحد يؤدي دوره في المجتمع بمنتهى الكليشيهيه وبمنتهى الاعتياديه والعاديه، حتى تصبحوا باذن الله قريبا جدا نسخا متكرره من اهاليكم. والى اللقاء في حلقه قادمه من اخ كبير.